مرحبا، أهلا وسهلا. اليوم رح يكون موضوعنا عن التواصل الاجتماعي عن بعد والتعلم، ورح نتحدث عن شيء كتير بهم المجتمع هلأ، إن كان الإدارات، المدارس، الأطفال، الأمهات. ورح نستضيف اليوم مدام ميشيل مطر. أهلا وسهلا فيكي. شكرا، ميرسي مدام. حضرتك حايزة على ماجستير بالأدب الفرنسي وعلوم اجتماعية بحقل التربية، وحضرتك كنت فتي بسلك التعليم عدة سنوات، ومن نعم. بعدها كنت مديرة بمدرسة ثانوية ناشطة كتير، وحضرتك قسم. مع وزنات. نعم، كنت نعم. مديرة قسم لفترة، وهلأ حضرتك عم تعملي إذا بدك توجيه مهني أكاديمي. نعم. وعم بتدربي، وكمان استشارات مع المؤسسات وزنات. صح. ان بلوس دربتي بالجامعة الأمريكانية، كمان رحتي على الأردن وبجامعة هايكازيان. يعطيك ألف عافية. وهلأ اليوم جينا لحتى نقينا ناس كتير على الأرض، وهن أكتر شيء وجهوا المجتمع والتلاميذ بدورات كرمال نوصل يمكن لهيدي النقطة. الحمد لله أنه من قبل حضرتكم كنتوا مستدركين للأمر، لأنه ليك السنة شو صار لو ما عنا هيدا الأكيب وحضرتوا هيدي الاشياء من قبل، ما كنا قدرنا السنه نعلم عن بعد. اذا ممكن بدك تحكينا حضرتك عن الموضوع، كيف بتهيوا التلاميذ بالجامعات، كيف بيصير الشغل على الارض. الكلمه لك، تفضلي. شكرا لاستضافتك. تعقيبا على كلامك مدام ابو حيدر، نحن كان صرنا 5 سنين عنا شيء بوزنات اسمه فيوتشر جوبز، يعني شو هن المهن المستقبلية يعني بنحكي عنها مع التلاميذ. من المهن كنا عم نحكي عن التعليم عن بعد. طبعا ما كان يعني ما كنا عن جد هالقد اخدينه بجد. كان في بعض الجامعات برا يلي لها القدر والقيمة بتعطي ماستر عن بعد وماسترات مهمة، ولكن وقتها اجت البانديمي، اجت الجائحة، صرنا نحن يعني عم نتخبط بهيدا الموضوع. الأساتذة، الأهل، التلاميذ عم بيتخبطوا لأنه اجت الاشياء بطريقة مفاجئة، وما كنا عارفين شو بدنا نعمل، وما كان الأرض، ما كنا متحضرين على الأرض. التحفيز بالتعليم عن بعد بده يبدأ أول شيء بالتنظيم اللوجستي، يعني التنظيم اللوجستي والنفسي. تماما مثل ما اذا انا بدي اعمل عشاء بالبيت بدي اعرف مين المعازيم، بدي اعرف المعازيم شو بتاكل، شو هن الاصناف يلي ممكن انا اعملها، لا اذا في شخص ما بياكل من صنف ياكل صنف ثاني، بدي اروح على سوبر ماركت وشوف شو ناقصني اغراض. ذات الشيء عندنا تنظيم لوجستي بده يكون، يعني بدك تنظمي كل شيء براسك قبل، حتى بدك تعرفي عدد الاشخاص، المحل اللي رح يكون فيه الشخص اللي بده يتواصل، بدنا نهيئ له كل شيء لحتى يكون عم توصل له المسجات مثل ما لازم. وبدنا نتهيئ نحن كمان، لانه نحن اذا ما كنا مهيئين للمنصات ما رح نعرف نستعملها. وبتصور المدارس عملت شغل كتير منيح على هيدا الليفل، يعني جابت اخصائيين بالتكنولوجيا وهيئتهم. بس هيدا التهيئه ما بتكون بس على ليفل اساتذه، لازم نشوف الاهل شو كيف هن تكنولوجي سافي، هل بيقدروا يستوعبوا كل المعلومات التقنيه؟ بعتقد هيدي هي المشكله. ما في توازن، هذا اللي بدنا نحكي عنه، لانه في ناس صدقا ما عندها فكره وما عم تقدر تواكب اولادها، وعم بيكون عندهم هن ستريس وعم ينقلوا ستريس على الطفل. هلا كلنا بنعرف حضرتك انه كل الجيل هيدا عنده كتير تكنولوجي واسعه، وبالنسبه له كبسه زر يعني بيقدر يحصل على اللي بده اياه. نعم. بس نحن الجيل يلي قبل اذا هن ما طوروا حالهم بحسوا انه عندهم اذا بدك اوبستاكل، يعني في شيء عامل لهم شوك ومش قادرين، واذا هن ما تقبلوا هيدا الشيء ما رح يقدروا يوصلوا المساج للتلاميذ يما للاطفال اللي عم بيواكبوهم. بقى كيف بدنا نحقق هذا التوازن؟ يعني شو برايك ان ترك الولد ولا هي صار في كتير استمارات كانت عم تنعطى بالمدارس، عم بتشوف قديش الاهل بيقدروا يواكبوا التلاميذ، يواكبوا اولادهم بالبيت، لانه هن يلي عم بيكونوا معهم بالبيت.
هيدي كمان في مدارس يعني اشتغلت على قصص السنكرون واسنكرون، يعني التعليم المتزامن والغير المتزامن، لتقدر تواكب كل تلميذ وكل اهل ما عم بيقدروا يستوعبوا الموضوع بطريقه مفاجئه وبطريقه يعني تكون عايشة يعني عايشة. ايه ولا التحضيرات اللوجستية هيدا جزء منه. إذا نحن ما حضرنا الأرض ما بنقدر نروح لتعليم محفز، لأنه التعليم المحفز بده يكون في عنده تهيئة. هلأ هي كان التحدي الكبير انه كيف نلاقي استراتيجيات لهيدا الولد يقتبس المعلومات يلي نحن عم نعطيه اياها، المعلومات العلميه، وبذات الوقت يكون في تعليم محفز، يكون في هيك شويه انتراكسيون ما نخسرها بهيدا التعليم عن بعد. ايه اكيد، لانه معك حق، لانه صدقا هي مجرد ما تقعد على طول بوجه الاكران، يعني اذا انت ما كنت كمان اكتف يعني بدك تحسسيه انه هيدي الشغله مش انه انت قاعد وتنبوش با، لانه كمان عنده فتره تركيز منا هينه ابدا عليه. بس فيك مع كل التحضيرات اللي حضرتك عم تقولي عنهم واكيد مهمين كثير كباز لحتى نقدر نواكب الاشياء، في مشكله كبيره يلي عنده اكثر من طفل بالبيت، نعم، وما عندهم اللابتوب، وبذات الوقت هن اونلاين، وحضرتك بتعرفي قديش في مشكله عنا بالكونكسيون اوقات بتوقف، واما ما عندهم كل واحد عنده بورتابل يقدر يدرس. انت بتعرفي البورتابل هي الاكران صغيره ما اكران كبيره، والاهل ما كانوا مستعدين لهذا الشيء، يعني اجت كلها فجاه على بلدنا، يعني صارت المشكله ان كان الانفجار ان كان الكورونا، وهذا الشيء ما كان مهيأ. حضرتكم كمؤسسة كنتوا دارسين الوضع تتهيئوا المدارس شوي بشوي تيوصلوا لهيدا الشيء اللي عم نعمله هلا؟ نحن طبعا اشتغلنا مع مدارس على هيدا الموضوع، كان شغلنا أكثر كيف يكون التعليم محفز. هلا المدارس تدركت كل هالمشاكل يلي عم تحكي عنها حضرتك، وصار في مثلا حلول مثل التعليم المتزامن أو غير المتزامن. جزء من الحلول كانت هيدا الشغلة. للتعليم المحفز نحن كتير اشتغلنا على هذا الموضوع، مثل ما عم تقولي قاعد التلميذ ورا اكران، نحن عم نحكي معه من ورا شاشه، كتير ايام هو ما ببين لانه يمكن تضعف الكونكشن. هلا يمكن كمان عم بيستعملها التلميذ كاكسكيوز حتى ياخذ، بس نحن بنعرف قد ايه في مشاكل أكيد. بالانترنت. بس كتعليم محفز نحن انطلقنا من فكره البلومز تاكسونومي او تصنيف بلوم العالمي، يلي بيقول، مش رح نفوت كتير بالتكنيكال تيرمز، بس يلي بيقول انه التعليم بده يمرق ب6 مراحل. هي مرحلة التذكر، ومرحلة الفهم، بده يرجع يروح على مرحلة التحليل والتطبيق، بعدين مرحلة التركيب، ومرحلة التقويم. هول المراحل بيساعدونا انه نعرف مستويات الطلاب وكيف نحن نحدد هدف، لانه الهدف كتير مهم. هل انا بدي اشتغل على سلوكيات معينه، او انا بدي وصل معلومه علميه للتلميذ، او لا بدي اشتغل على انه اعطيه مهارات معينه. وهول الاتابات اذا بدي اشتغل عليهم بدي الاقي لهم انشطه افتراضيه، لأنه أنا بلا النشاطات الافتراضية ما بقدر أوصل للتلميذ، وما بقدر أعرف الليفل تبعه، الانتلكتوال ليفل، من وين بدي أوصل له، أو كيف بدي أعلمه يفكر بطريقة نقدية أنا وعم بعطيه هالتعليم عن بعد، وكيف بدي أخليه هو يواكب هالأمور ويكون مهتم. يعني بصير هذا الشيء يخليه أكثر عم بيحب يصغي، أما يتعود مثلا يمكن ياخذ يقري اشياء، لانه مش دغري رح يرجع يقدر يسال الاستاذ بذات الوقت. مع يمكن اكيد حضرتكم بعدين بتفتحوا الميديا، عم تفتح مجال في ناس اذا بحاجه يرجعوا يساعدوهم، بس عم بتساعدوه بهذه الطريقه، لانه في اشخاص مثل ما حضرتك عم بتقولي ما عندهم دغري يلقط المعلومه بتضل عنده بخزنها، يمكن بحاجه يرجع يكتبها وتضل عنده حتى يرجع اذا اضطر يرجع لها. مشان هيك النشاطات الافتراضيه كثير مهمه. يعني لاول مرحلتين يلي هن التذكر والفهم فينا نقله للتلميذ رجع اعمل بحث على جوجل، فوت على المكتبات العالميه
نحن بنعطيه دي موتور دو ريشيرش بيقدر يساعد حاله فيها للتركي او للتحليل وللتطبيق، يعني يطبقها على حياته تبع كل يوم. فينا نساعده انه يعمل خرائط ذهنيه، فينا نساعد الاساتذه كيف يشتغلوا على الخرائط الذهنيه او المايند مابينج يلي بنسميها. يمكن نساعده باخر مرحلتين يلي هي التقويم، يبتعد عن كل شيء فهم ويروح على اناليز له. نشتغل على هول المجتمعات الافتراضيه، ويقدر يوصل لمرحله انه يكون عم بقيم حدا معه بالصف يلي بنسميها بير جريدنج. كل الكورسز اونلاين هلا يلي بتنعطى من اساسياتها انه يكون في بالاخر مرحله اللي هي بير جريدنج، يعني انا قيم حدا معي بالكورس وحدا ثاني يقيمني، حتى هو يعمل اوتو ايفالويشن يعمل اهم شغله انه هو يعمل اوتو ايفالويشن حتى يعرف حاله هو وين. هلا هيدا الشيء بعتقد بيصير اكثر بالصفوف الكبيره، يعني عند التلاميذ يلي اكيد عمرهم بعد ل 11 سنه. بس اذا عم نحكي كاطفال، يعني حتى بالنسبه كأطفال نحن اشتغلنا مع اساتذه بيعلموا البريمير، بيعلموا اولاد صغار. لكل مرحله عندها نشاطاتها الافتراضيه. حتى التقييم مش بالضروره يصير بطريقه تحليليه، انا عم بحلل نص لترار، مش هيك بتصير شو رأيك بالموضوع يلي قدمه صاحبك، كيف فينا نعطيه أفكار جديدة، أنت كيف فيك تزيد على أفكارك، شو ساعدك التلميذ بهيدي الأفكار، شو بتقدر تخلق شيء جديد. لكل مرحلة عمرية عندها النشاطات. ما ننسى أنه نحن فينا نستعين بالوايت بورد، ما ننسى أنه فينا نستعين بالفليبت كلاس روم يلي هو كونسبت كتير كبير. بس بالنسبة لك كل المدارس مهيئة يكون عندها هيدا الشيء. مشان هيك نحن نقدر نحضر المدارس. اكيد هيدا هو لازم ندور عليه، انه اكيد هيدي الاشياء لازم تكون يعني قد ما نقدر. كل الادارات اذا عندهم اكيد، ما بعرف الوضع الاقتصادي هلا حضرتك عارفه، يمكن هيدا بيخلق لنا شوي مشكله بالنسبه لهم، بس لازم يلاقوا اكيد فورمول كلهم حتى يقدروا يوصلوا هيدي الفكره. لانه بعتقد هون اذا عندك كانه يعني كل شيء واصل لعندهم وبطريقه كثير بروفيشنال، اذا وجد عنده هيدي الاشياء حضرتكم هذا اللي عملتوه يعني كبلان للمدارس. نعم، لانه هي اذا انا ما قدرت حضرت الهدف وما قدرت توصل التلميذ للمراحل المتقدمه بالعمليه التعلميه، ما كأنه أنا عطيته. يعني ما في بس أعطيه المعلومات وأقول له احفظهم. حتى طرق التقييم، طرق الامتحانات بدنا نكون عم نفكر فيها بطريقة مختلفة، إن كان عند صغار أو كان عند الكبار. أنا ما في أعطيه امتحان كنت أعطيه بالتعلم التقليدي، وشوي تعطيه الجواب أمه من تكون قاعدة بمحل تعطيه الجواب، أو حتى رفيقه يلي هو موجود كمان بالسيشن يعطيه كمان الجواب. ما بقدر أنا أقول له للتلميذ أنا وصلتك لمرحلة علمتك النقد، التفكير النقدي، علمتك كيف تفكر، واعطيه هول الاشياء اللي كنت اعطيها بالتعليم التقليدي ما بقى بتنفع. يعني بعتقد حضرتك اللي عملتوه هو شيء كثير حلو. اهم نقطه يعني حتى الاهل لو هن منهم محضرين حتى يساعدوا تلاميذهم، عم نخلي الولد يكون اوتونوم، يشتغل على حاله 100%. يعني هو بده ينبش على المعلومات، هو صح. بده يستنتج المعلومات، هو بده مضطر يقرا كل شيء لحتى يعمل اخر شيء سنتاز، صح. ويعطي رايه بالموضوع. هذا شيء كثير حلو. من هون لازم نساعد الولد اللي هو بيطلب هذا الشيء، ونحن ما بنعرف اوقات بدل ما نضل قاعدين حده حتى نقول له شيل ودروس. هلا هو يكون مسؤول عن تصرفاته وعن وقته. نحن علينا هون نساعده يعرف يحترم وقته، ويعرف انه درسه هو بعدين الباسبور تبعه، ونضوي على هيدا الشيء. وفوالا انه ساعتها حضرتكم اذا عم تعطوا كل الانفورماسيون للتلاميذ وهن عم يشتغلوا بهذا الموضوع، هن عليهم يمكن يراقبوا من بعد، اما يرجعوا يحاوروهم لو ما بيعرفوا بالمواضيع اللي هن بيعرفوها.
هيدي النقطة بتوديني شوي لأنسنة التعليم عن بعد. هيدي أهم شغلة بحبها كثير، هيدي الكلمة سألتك عنها. نعم. لأنه أنا بحس إذا ما في كونتاكت فيزيك أما روجار يعني نعم. تشوفي الآخر، بحس إنه شيء كتير منه حلو يعني. هي بقى هيدي الشغلة كتير حبيتها كلمة نعم. أنسنة وياك. أصلا كنا رح نحكي عن الموضوع حاطينه بحلقتنا. صح. هي تفضلي. المبدأ معك حق 100% إنه نحن عم نحكي مع شاشة بالنتيجة، وأيام كتير ما بنشوف التلميذ إذا عنده باد كونكشن. نحن بدنا نوصل لمرحلة انه نرجع نعمل انترودكسيون لهالأنسنة حتى لو كان التعليم عن بعد. ما ننسى انه المرحلة يلي بدها تجي بعد الكوفيد 19 ما حتكون مثل المرحلة يلي كانت قبل الكوفيد 19، يعني التعليم عن بعد رح يضل عنده حيز مهم. اكيد البريزنسيال شيء كتير مهم مثل ما كنت عم بتقولي، والولد ما بيتعلم الا اذا حب. هيدي المحبة بدها تمرق بالعينين، بالبادي لانجويج، بالتحفيز. ولكن نحن بدنا نجرب بالتعليم عن بعد انه نمرق هيدا الكونسبت، وهي بتكون على 3 مراحل. بده يكون في عندي حضور، وبده يكون في عندي امباتي او تعاطف، بده يكون في عندي وعي. الحضور يمكن انا اعمل فيديو اول السنة او كل تريماس، مرق حالي، فرجي للولد أنا مين، إنسانيتي شوي، أعطي فكرة عن أهدافي أنا يلي بدي مرق له إياهم. وأنت حضرتك لإله هون تعطيه الوقت كمان لإله، هيدا تيعرف 100% إنه أنت حدا بالنسبة لنا مهم، نحن عم نعطيك وقتنا. لا أعطيه وقت لإله كمان. يمكن أطلب منه إنه هو يعرفني عن حاله كل فترة، أو عن أحلامه أو عن تحدياته. اتذكر عيد ميلاد كل شخص، حتى بالسيشن مرق له اياها 5 دقائق. انا هذيك المره كنت عم بعمل individual meetings لان نحن بنشتغل بالتوجيه المهني كمان. عم بعمل individual meetings اونلاين، في حدا عم بيقول لي انه عم بيتعلم على اليوكيليلي ومبسوط كثير فيها. قلت لها يا ريت بتسمعيني شوي، ما بخبرك قد ايه كنت مبسوطه، لانه أكيد. عم بعمل كونكشن معها بطريقه غير مباشره. من الحضور بدنا نروح على شيء اسمه التعاطف. يعني كل تلميذ عنده تحدياته، يمكن أنا تلفن لهم مرة بالشهر أو مرة بالتريماس، اسألهم عن مشاكلهم، إذا عم بيفهموا، إذا في عندهم مصاعب بالتعليم عن بعد، كيف بقدر ساعدهم. حتى أهمية التشجيع خلال السيشن كتير مهمة. خلال السيشن ما اترك تعليقات للتلميذ تروح هيك، اكيد تعليقات لها علاقه بالدرس، مش تعليقات بالابسوليو. وخلال الوعي يعني انا بقدر اقول لهم للاهل، بقدر شوف الاهل، يعني اعمل لهم يمكن سيشن لهم شوف مدى تشجيعهم لهالولد. هذا كثير مهم ينعمل سيسيون للاهالي. اكيد 100%. انا ما بقدر بس اشتغل على التلميذ. هيدا الكونسيبت تريانجولار يلي بدها تبين بده يكون في الإدارة والأساتذة، بده يكون في التلميذ، وبده يكون في الأهل كمان موجودين كلهم. وإذا في أنجل مختفي أو إذا كان في إليمان مختفي ما بتزبط العملية التعلمية. أنا بدي أعمل انترودكسيون لهالأنسنة، بدي أرجع خلي التلميذ مبسوط بالتعليم، لأنه هلأ بالوقت الحاضر ما عندي غير خيار، ما عندي غير ألترناتيف. الحمد لله إنه في هيدا الخيار. وأنا كانوا طلعوا تلاميذنا كمان بلا سنة دراسية، يعني واحد يخسر سنة من حياته مش هينة. حلو انه عم حضرتك عم تقول الانترودكسيون موجوده وبعدين النهايه كمان عم بتتبعيها. يعني مجرد ما تعرفي اذا الولد بهذا الوقت عم ينتبه وعم تعمل الايفالياسيون، يعني بتعرفي حضرتك اذا كان اخذ المعلومه والنوسيون بدك توصلي له اياها اما لا. نعم الحمد لله انه في هيدا الشيء. بس كمان عم تعملوا بريزانس، عرفت انه بتعرفوا اذا في موجودين اما لا اونلاين. هلا اوقات يمكن بصير في اشياء هيك مشاغبات، بس مشان هيك كثير مهم تعملوا انه يعني نكون عم نحكي مع كل تلميذ من بخلال الحصه، يعني والاشياء اللي بتهمه. هيدي اهم نقطه عم تحكي صح. التلميذ الاشياء اللي بتهمه، يمكن عم يعمل شيء باراسكولير، تنحكي باراسكولير يعني مش وقت الدرس، شغله عم يعملها، يمكن زوم كمان عم ياخذ شيء كور اما شيء بحبه اكتيفيتي،
ويحكي معك بالموضوع، بحس حاله انه هو قريب منك، لو هو ما عم بيشوفك شخصيا مثل ما عم بيشوفيه بالمدرسه. لانه اوقات بالمدرسه بنشوف التلميذ بيجي لعندك شي نهار المود تبعه مش مثل غير يوم، حضرتك بتنتبهي لانه عم بتشوفيه. بقى بما انه بتعرفي الاكتيفيتي اللي بتهمه، فيك ترجعي تحاوريه. اذا فتي على هيدي النقطه اللي هي بتهمه، بيكون عندك نعم هالشق الانسان اللي عم تحكي عنه، الانسنه. أنا هون مدام روز بدي أعلق على نقطتين. الأشياء الباراسكولير هي جزء لا يتجزأ من العملية التعلمية. يمكن هلأ بالأونلاين خسرناها شوي، لأنه المدرسة ما رح تعطي كور ميوزيك أو ما رح تعطي كور دانس مثل ما كانت تعطي بريزونسيال بالمدرسة، ما رح تعطيهم أونلاين. بس هول الاشياء هول بتنمي المهارات، لانه بالنتيجه بكره المهارات حتنطلب منه بعدين هو عم بيقدم على شغل. هيدي النقطة كتير منشدد عليها بوزنات. ما بهمنا بس العلامات، العلامات كتير مهمة. أكيد. واحد يكون عنده البوتنسيال أكاديميك كتير مهم، بس كمان أنا بدي نميله مهاراته، لأنه أنا بدي أعلمه البروبلم سولفينج، بدي أعلمه إنه في غير أشياء أرتستيك بتاخد حيز مهم بحياته وبده يستعملها بعدين. هولي كلهم أنا بدي ضوي عليهم وبدي نميله إياهم، مش بس بدي أشتغل على العلامات، لأن العلامات مش كل شيء بالحياة. والنقطة الثانية اللي بدي أقولها، بنرجع على الوعي. الوعي يعني يمكن أنا كأستاذ أو كمعلمة لاحظ إنه في هالولد عنده صعوبات تعلمية معينة. هون الوعي كيف أنا بدي أحكي مع أخصائيين، يمكن بدي أشوف البسيكولوج إذا عنده مشاكل نفسية. أنا وقت عم بحكيك الفترة وعم بحكي عن تحدياته بقدر ألقط مشاكل النفسية أو الصعوبات التعلمية. يمكن أحكي مع الأورتوفونيست، يمكن أعمل سيسيون مع الأهل. من هون بتجي أهمية الوعي بكل شيء أونلاين. أكثر من هيك ركزت على حديثك، عم تعملي إنسان فرح. نعم. مجرد ما تواكبيه صدقا، هيدا اللي عم قوله حضرتكم كمؤسسة، مجرد عم بتواكبي ولد حتى يعرف شو هي مهاراته، عم بتطلعي هالاشياء اللي موجودة عنده. نحن اوقات بنتعلم من تلاميذنا. نعم. ديجا عم نعمل شيء كتير مهم، لأنه الإنسان ينقي لبعدين حيلا مهنة يكون مبسوط فيها، رايح على العمل تبعه بفرح ومقتنع باللي عم يعمله، هذا اللي بيوصله. وبعتقد هذا الشيء حضرتك ضويتي عليه كتير. ثانك يو. هي أهم شيء أنه أنا أعرف كيف شجع هالتلميذ وكيف خليه يوصل للمراحل المتقدمة بالعملية التعلمية، يلي هي التفكير النقدي، ويلي هي أنه هو يقيم المعلومات، لأنه نحن بدنا نعمل إنسان بيعرف يفكر. من هون أهمية تحديد الأهداف من الأول، ومن هنا أهمية التشجيع يلي بتجي خلال السيشن. يعني أنا كل الوقت بدي أكون عم بشجع هالتلميذ، كل الوقت بدي أكون عم بعطي قيمة لأفكاره، حتى لو كانت أفكار خاطئة. لا، ما رح كذب عليه وقول له لا أفكارك أهم شيء أكيد يكون التشجيع بمحله. بس شغلة كتير نقطة مهمة، بتشوفي كل شيء، ويمكن اذا عنده نقص اما عنده يعني بتضوي له على النقطه الحلوه البوزيتيف اللي فيه، هون عم بتعلي له المورال. وعم بتخليه يوثق فيك، وعم بتخليه يحب الماتير اللي عم ياخذها. صح. هي تفضلي، كنت عم بتكملي الفكره. كنت عم كمل انه فينا نعمل كمان يعني نكون عم نعمل مجموعات تعلميه. أخذت أنا كورس أونلاين، أخذت اكشولي 3 بالكونفاينمنت، وكانت مع جامعات كتير راقية. من الناس اللي تعرفت عليهم كمان عم ياخدوا الكورس معي، ناس بالأرجنتين وناس بأمريكا وناس بفرنسا يمكن وناس بالبلاد العربية. يعني كان الكونكشن كانت الكونكشن هيدي كتير مهمة، من ناحية أنه بتغنيك بالأفكار، بتعلمك أنه في برسبكتيف ما فكرت فيه أنت من الأول، بس موجود في حقيقة موجودة محل تاني. كمان الولد نحن فينا نشتغل معه على هول المجتمعات التعلمية ليعرف أنه الحقيقة منا بس موجودة عنده، الحقيقة هي مجموعة بازلز حتى منركبها، أو parts of the puzzle منركبها ومنعطيه الفكرة الكبيرة، لأنه نحن بدنا نعلمه يوصل للفكرة الكبيرة. ولو أنا بدي جزء
اللوسون يلي عم بعطي اياها، بدي جزئ لانه بتقول الدراسات كلها انه ما بيقدر يركز اكثر من 10 15 دقيقه. انا بدي جزئ وبدي اعطي نشاطات افتراضيه تشتغل على التجزئه، ولكن بدي اعلمه بعدين يشوف الصوره الاكبر. حلو. هو بده يكون الصوره أكيد. الاكبر كمان من خلال نشاطات افتراضيه، ممكن تكون ديبيت كلاس، ممكن تكون بير جريدنج، ممكن تكون بودكاست هو يعملهم. يعني أنا بقدر وصله لمراحل متقدمة من خلال تدريبي، ومن خلال إذا بدك كيف أنا باخده على الطريق، ولكن أنا بدي أعطيه مثل ما كنت عم تقولي الأوتونومي والاستقلالية. حضرتك عارفة الباز وعارفة لوين بدنا نوصل. نعم. يعني هيدي أهم شغلة، بس يكون الحياة شخص عم يعطي طفل أما تلميذ يكون عارف سأبوتي أكوا. نعم. يعني عارفة حالك حضرتك سيبيان سيبلي. صح. أنا بدي أتشكر كتير على اللقاء الحلو مدام ميشيل. شكرا لك. كان حديث كتير رائع وشي كتير حلو، ونحن لازم نكون قدوة للمجتمع، إنه مثل ما حضرتك عم بتقولي نسمع نصغي. صح. ونهتم بمواضيعهم، لأنه الجيل في كتير ناس بيقولوا انه كتير هيدا الجيل ما بيسمع وما بيردوا كذا. بدنا ناخذ كمان البارتي الثاني. نعم. هيدا الجيل اذا رح نستوعبه نحن، لانه نحن ربينا غير وفكرنا غير، مش يعني نشيل الايام اللي درسناها وتعلمناها، بس كمان نهتم لانه هو كمان قادر يكون هو الشخص الجديد اللي رح يعمل كل شيء جديد، يلي نحن عم نتمنى الاشياء المنيحه جديد تصير اول شيء ببلدنا. انا بدي اشكرك لاستضافتك. شكرا لك مدام ميشيل، فعلا كان لقاء كثير كمان طيب. حضرتك عن جد شيء كثير حلو حديثك والطريقه الرايقه الحلوه اللي وصلتي المساج فيها، واكيد تلاميذك فخورين فيكي ووزنات كمان. بتشكرك كثير. كان لقاء كتير حلو، وهيدا الشيء بيريح الأهل، لأنه أوقات كتير في أمات عم بتعاني وعم بتقول إنه أنا ما بعرف. نحن علينا نسلح أولادنا، نعطيهم الثقة ونعطيهم شو اسمه الأوتونومي، يعني بنواكبهم بطريقة بنسمعهم بغير شيء بنعرفه، بمحبتنا بوجودنا حده، وهو هن قادرين يتخطوا كل المراحل إذا نحن أعطيناهم الثقة، خصوصا إذا كان في حدا قد المستوى اللي شفتوه هلا قادرين يساعدوهم بكل الأصعدة كدرس. شكرا لكم، إلى اللقاء القريب. Thank you.